الو. أه أه الله يساعدك. منو وياي؟ أه مع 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 معجب. هلا، بس منين جبت رقمي؟ من ال قي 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 ثارة. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا عمري. شبي صوتك؟ من ال الله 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 الله. ايه، شكو ماكو، بس شلون هيك يعني صوتك هيك؟ يعني ما افتهمك. أ أ م م م من الولادة الحمد لله، وش ش ش ش ش شكر. اقول لك قولي. انت همزين مو صيني. اه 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 ليش؟ شلون يعني همزين مو صيني؟ الصين عندهم 2500 حرف. اه اه ايه. انت 28 حرف ما مدبرهن. اذا انت صيني و2500 حرف حتى يصير انفجار بحلقك.